نقي هذا الفساد اللي راكم دايرينه. Ça dépend. البارح تشكرنا في المسلسلات او جدوك. اسمع اسمع، مسلسلات. يا اخي أنا عبدو نقول لكم، اسكا هو اللي والله، قال normal وهذا هو التطور وهذا هو النجاح. شكون اللي قال لك التطور؟ عبدو اشكو. لا لا، ما يقولهاش ما يقولهاش. اذا قالها والله العظيم من اخرج انت، اخرج انت لك تكتب باو الصايم، اخرج اخرج دوك، اخرج او في دبي، او دبي هم يفطروا دوكا. يا حمار يا يا modérateur. والله العظيم. المهم تحياتي لكم. انا العشيه نزبلهم هذوك تاع القنوات تاع الزيكو، هذوك تاع الدعاره، راك فاهم، شروق تي في ونهار تي في، زعما جايبين عباك اللي خلعوني جايبين لي زعما الخمر ويفرغوا هكا في الكاس، وهذاك الكاميرامان يزومي في الكاس وتسمع. ولا غير نحكي معاكم sérieux، هادو ما صح مشاهد تشوفوهم هكذا. ايه راك تضحك عليا زاك، وكش نقول لك حاجه كذب. اقسم بالله غير اسمع اسمع، اقسم بالله ما n'imaginer في زعما دراما جزائريه تشوف الخمر ولا تشوف الغبره زعما يوروا فيها ولا والله. دي شوف. يا عادل. اسمع اسمع، شوف شوف، عندنا مشاكل اجتماعيه بزاف بزاف. عندنا احنا في الجزائريين نحبوا la comédie، حنا تاع تحراش. ما ديرليش انا هذاك المسلسل، دير لي فيلم sérieux هكا. كنديروا ال live دراما، oui. تاعنا في التلفزيون خلاص يا شيخ. اه. كنديروا ال live بالله. تاعنا في التلفزيون. يا ودي ما يديروناش حنا، يقول لك رانا حاسدينهم. لا يديرونا حنا ولاد فاميليا. اسمع، حنا نحبوا الخير للبلاد خير منهم، حنا ولادها تاع الصح. هادو ماشي ولادها، parce que كان جاو ولادها لو كان ما يحطوش مراه تتغبر ويحطوا مراه دير عفايس تاكل الكاشيات قدام en plein ناس ويقول لها انا ناكل بال 15 وانت كولي ما يصرى لك والو، راك فاهمني، وتجي تاويها عادل، حبيت بالغابه. نبهك الحاجه على بالك. خلينا. حبيت ننبهك الامر، على بالك في حاجه كيما هذه، في فكره كيما هذه، الراس الكبيره c'est المخرج، هو الخماج الكبير. يتزبل يتزبل المخرج. parce que يقول لك الممثل ما هو الا اداه في يد المخرج. بصح اسمعني. زاكو. هنا زاكو راك غلط، سامحوني. شوف، parce que المخرج على عنده بالك دور. مالك قلتو. باللي هاد les séries وهاد les films هادوما يجوزوا سلطة على الضبط. يجوزوا على سلطة ايه الضبط. فوبيا. انا معاك، بصح قبل مالا ما يجوزوا المخرج على مالا سلطة الضبط. المخرج مالا سلطة الضبط لو كان شافت حاجة يقدروا يحضروا منها، ما يخلوش بصح يجوا. سامحني فوبيا، كي سلطة الضبط قبل ما نلحقوا سلطة الضبط راكو غالطين. خصنا نشوفوا الناس قبل. كاين حاجة اسمها le principe. انا ممثل راني في الجزائر، يجي لي مخرج ي proposer لي دور، يقول لي تطلع مع مدام تقول لها شمي الغبره وانت تشم الغبره، نقول له وش بيك خويا العزيز، انت ما انت وش بيك، انت مهبول، ما نخدمش هذا ال rôle. كاين حاجه اسمها principe تاني، لا يحرق جدي يما الدراهم اللي يطيحوا من الشخصيه تاعي ومن ال principe تاعي، راك فاهم؟ فاهمني؟ صح. انا jamais jamais في حياتي ملي دخلت les réseaux jamais طلبت، jamais jamais قلت للناس بصح زعما اوبيرا ولا ديروا لي أوبيرا. abonner. اسمعني مليح، انا هذه ال rôle تاعي، principe يقعد principe، فاهم؟ اللي يجي اوبيرا يدعمك تدي يدعمك. principe، انت عندك قناعات تاوعك، بصح زعما نقولوا شكون يعجبوك les acteurs كبار في ال monde، شكون يعجبوك؟ les acteurs انا في le monde؟ اه. بصح هذاك l'acteur تاع ال monde ويمثل المجتمع تاعو دبر راسو. صح، سامحني، اسال، لا لا. لا. كاين لا. ناس يمثل تمثل كاع عربيا المجتمع كلش. لا لا. يتورني كلش، même des imaginaires، عفايس imaginaires يتورنيهم، c'est-à-dire توم هانكس، توم هانكس، توم هانكس ما يمثلش المجتمع الجزائري. واش راك حاب نتورنيو لك على المجتمع الجزائري؟ يا زاكو هبطني، عاود عاد طلعني، يعيطوا لي خو. وعندك ال retour. اسحاق اسحاق. المجتمع الجزائري فيه la drogue ولا ما فيهش؟ المجتمع الجزائري فيه la drogue، بصح ما نكسروش الطابوهات، نردوها حاجه normale.